منتابع حلقتنا مشاهدينا، وارحب بالزميل الاستاذ سالم زهران. مساء الخير استاذ سالم. طريقك كانت سالكة لعنا؟ دائما على LBCI سالكه. البرامج السياسية لازم يحطوا جملة من فوق تحذير بلحظة واحدة، سيتم فتح آلاف مراكز الإيواء، ومحددين ومعروف كل واحد مين مسؤول هالمركز ومين بده يروح عليه. ما تقص 30 ثانية أو 40 ثانية وتوزعهم وتجتزئ، لأنه هن مش ساعة. وعنا بالإسلام بنقول لا إله كفر، لا إله إلا الله بتصير الشهادة. تخيل قد نعم. إيه علاقتك بتنظيم القاعدة؟ أنا بهي الخط وبموت بهي الخط. أمال لو قعدت معانا سنتين ثلاثة هتعمل إيه؟ يعني عم بقصقص هي الفيديوهات، فكرة يطلع لي خلقي وأعمل موقف متعصب، مش رح أعمل موقف متعصب. هلا بعرف رح يقصوها ويحطوها بغير قالب، فكرة يطلع لي خلقي. وبعرف حدا هلا، لأنه هلا دارجة قصة القص، عم بقص هيدا المقطع ليروج هيدا المقطع، بده يشيل ويحط. واللي عم بقصقص هي الفيديوهات فكرة يطلع لي خلقي، بالذات من يلي ما لهم علاقة بالمهنة.